ما المقصود بمركبات المتجه؟ هي تقسيم المتجه إلى جزئين متعامدين ويتجهان على المحورين الأفقي والرأسي. جد المركبة الرأسية لهذا المتجه بوجود هذه الزاوية. بما أن المركبة الرأسية مقابلة لهذه الزاوية المعروفة، يمكنكم كتابة المركبة الرأسية على أنها مقدار المتجه بأكمله ضرب ساين الزاوية. وبما أن المركبة الأفقية هي المجاورة للزاوية، يمكنكم كتابتها على أنها مقدار المتجه ضرب كوساين الزاوية. أما إذا أعطيتم هذه الزاوية وأردتم إيجاد المركبة الرأسية للمتجه، لاحظوا أن المركبة الرأسية أصبحت الآن مجاورة للزاوية، لذلك تكتب على أنها مقدار المتجه ضرب كوساين الزاوية. والمركبة الأفقية الآن أصبحت المقابلة للزاوية، أي تكتب على أنها مقدار المتجه ضرب ساين الزاوية. إذن استعملوا الساين لإيجاد الضلع المقابل والكوساين لإيجاد الضلع المجاور. حاولوا حل هذه المسألة على مركبات المتجه. حددوا المركبتين x و y لمتجه السرعة المتجهة هذا. بما أن المركبة الأفقية مجاورة للزاوية المعطاة، المركبة الأفقية هي مقدار المتجه 20 متر في الثانية ضرب كوساين الزاوية ويساوي 10 متر في الثانية. وبما أن المركبة الرأسية مقابلة للزاوية، فإن مقدار المركبة الرأسية يساوي 20 متر في الثانية ضرب ساين الزاوية ويساوي 17.3 متر في الثانية. لاحظوا أن المركبة الرأسية تتجه إلى الأسفل، ما يعني أن قيمتها فعلياً تساوي سالب 17.3 متر في الثانية. إذا كان المتجه إلى اليمين، فإن المركبة الأفقية موجبة، أما إذا كان اتجاهه إلى اليسار، فإن قيمة المركبة الأفقية سالبة. وإذا كان اتجاه المتجه إلى الأعلى، المركبة الرأسية موجبة، وإذا كان الاتجاه إلى الأسفل، المركبة الرأسية سالبة. انتقلوا الآن إلى جمع وطرح المتجهات المتتابعة. هذه طريقة لجمع المتجهات مع بعضها البعض أو طرحها. تتم هذه العملية عن طريق وضع ذيل المتجه الثاني على رأس المتجه الأول، وبعد ذلك يرسم المتجه الكلي من الذيل الأول إلى الرأس الأخير. مثلاً، إذا أردتم جمع هذه المتجهات A و B و C، ضعوا ذيل B على رأس A، ثم ضعوا ذيل المتجه C على رأس B، ثم ارسموا المتجه الكلي من الذيل الأول هنا إلى الرأس الأخير هنا. ويمثل هذا المتجه مجموع المتجهات الثلاثة هذه. أما إذا أردتم طرح المتجه، استعملوا القيمة السالبة للمتجه ثم اجمعوا كما فعلتم قبل قليل. على سبيل المثال، لديكم هذا المتجه B وأردتم طرح المتجه A منه. يمكنكم التفكير بالأمر كجمع المتجه A السالب بدل طرح المتجه A. حاولوا حل هذه المسألة على المتجهات المتتابعة. انظروا إلى هذه المتجهات الأربعة وحددوا اتجاه مجموعها. استعملوا جمع المتجهات المتتابعة. حسناً، خذوا المتجه A كما هو بدون تغيير اتجاهه أو حجمه، ثم ضعوا ذيل المتجه B على رأس A على هذا النحو، ثم ضعوا ذيل المتجه C على رأس B، وأخيراً ضعوا ذيل D على رأس C على هذا الشكل. يبدأ المتجه الكلي من ذيل المتجه الأول إلى رأس المتجه الأخير على هذا الشكل، أي أن اتجاه ومقدار هذا المتجه يساوي A زائد B زائد C زائد D. يمكنكم أيضاً جمع المتجهات عن طريق جمع مركباتها. مثلاً، لإيجاد المتجه A زائد B، اجمعوا المركبة الأفقية لA أي سالب 20 مع المركبة الأفقية لB وهي سالب 5 ويساوي سالب 25. أما المركبة الرأسية للمتجه الكلي A زائد B، المركبة الرأسية لA وتساوي سالب 15 زائد المركبة الرأسية لB أي 10 ويساوي سالب 5. تساعد هذه الطريقة على إيجاد المركبة الأفقية والرأسية للمتجه الكلي الذي تريدون إيجاده.
إذا أردتم طرح المتجه، اجمعوا المركبتين كما فعلتم سابقاً، ثم اضربوها في -1. على سبيل المثال، إذا كانت المركبة الأفقية لA تساوي -20 والرأسية -15، فإن مركبتي المتجه A هي -20 و-15. حاولوا حل هذه المسألة على جمع مركبات المتجه. انظروا إلى المتجهين A و B أمامكم، وجدوا المركبتين للمتجه الكلي A زائد B. اجمعوا أولاً المركبتين الأفقية ل A و B، أي 4 زائد -1. المركبة الأفقية الكلية تساوي 3. كرروا نفس العملية للمركبة الرأسية، 5 زائد -4 ويساوي 1. بما أن المركبة الأفقية للمتجه الكلي موجبة، فإن اتجاهه إلى اليمين مقدار 3 وحدات، وكذلك الأمر لمركبته الرأسية. بما أنها موجبة، فإن اتجاهها إلى الأعلى مقدار وحدة واحدة. إذن اتجاه المتجه A زائد B هو وحدة إلى الأعلى و3 وحدات إلى اليمين. انتقلوا الآن إلى الحركة ثنائية الأبعاد. توضح الحركة ثنائية الأبعاد الأجسام الطائرة في الهواء على زاوية معينة. التسارع الرأسي لهذه الأجسام إذا لم تؤثر عليها أي قوة غير الجاذبية يساوي -9.8 متر في الثانية تربيع. أما التسارع الأفقي يساوي 0 بالتأكيد، لأن الجاذبية لا تجذب بشكل أفقي، وتستعمل معادلات مختلفة للمركبتين الأفقية والرأسية. بما أن التسارع الرأسي ثابت، يمكنكم استعمال معادلات الحركة لإيجاد القيم بالاتجاه الرأسي، لكن تذكروا أن بإمكانكم إدخال الكميات الرأسية فقط في هذه المعادلات. وبما أن التسارع يساوي 0 في الاتجاه الأفقي، يمكنكم استعمال معادلة المسافة ضرب الزمن للكميات الأفقية فقط. مثلاً، افترضوا أن هناك مقذوفاً يطير على هذا الشكل. بما أن التسارع الأفقي يساوي 0، فإن المركبة الأفقية للسرعة المتجهة تبقى ثابتة طوال مدة الطيران، ما يعني أن معدل حركة الجسم بالاتجاه الأفقي لا يتغير أبداً. وبما أن هناك تسارعاً في الاتجاه الرأسي، المركبة الرأسية للسرعة المتجهة تستمر في الانخفاض إلى أن تصل إلى القمة، ما يعني أن سرعة المقذوف أيضاً تقل شيئاً فشيئاً إلى أن تصل إلى القمة. وبعد وصول المقذوف إلى القمة، تكون المركبة الرأسية للسرعة المتجهة تساوي 0، لأن المقذوف لا يتحرك إلى الأعلى أو الأسفل في تلك اللحظة. وبينما ينزل المقذوف إلى الأسفل، تزداد القيمة السالبة للمركبة الرأسية، مما يزيد من سرعة المقذوف. تذكروا أن التسارع العمودي طوال رحلة المقذوف يساوي -9.8. حاولوا حل هذه المسألة على الحركة ثنائية الأبعاد. افترضوا أن هناك كرة تتدحرج أفقياً بسرعة v على طاولة ارتفاعها h. ما المسافة الأفقية التي تتحركها الكرة قبل أن ترتطم بالأرض؟ سأرسم أولاً رسماً توضيحياً على هذا النحو. الارتفاع هو h، سرعة الكرة الأولية هي v، وتريدون معرفة المسافة التي تقطعها الكرة بداية من طرف الطاولة. لاحظوا أنه لا يوجد أي أعداد في المسألة، أي يجب عليكم إعطاء الإجابة بالنسبة إلى الكميات المعطاة كH و V، والثوابت الأساسية كG الصغيرة وهي الجاذبية الأرضية. الكمية التي تريدون إيجادها هي الإزاحة في الاتجاه الأفقي دلتا X، وتساوي السرعة في الاتجاه الأفقي ضرب زمن الرحلة. السرعة في الاتجاه الأفقي تبقى ثابتة، أي أن V هذه هي السرعة الأفقية للرحلة بأكملها. إذن السرعة في المعادلة هي V. لكن ماذا عن زمن رحلة الكرة؟ للحصول على الزمن استعملوا معادلة أخرى للاتجاه الأفقي. الإزاحة العمودية في هذه الحالة تساوي -h، لأن الكرة تتجه إلى الأسفل، والسرعة المتجهة الأولية في الاتجاه العمودي تساوي 0، لأن الكرة لا تملك أي سرعة متجهة لحظة مغادرتها للطاولة.
وتملك سرعة متجهة أفقية فقط. التسارع كما تعلمون يساوي سالب 9.8، لكن اكتبوه بالنسبة إلى الثوابت الأساسية، أي سالب g. يمكنكم الآن إيجاد t. يصبح لديكم t يساوي الجذر التربيعي ل2h على g. عوضوا هذه القيمة هنا لتحصلوا على إزاحة الكرة الأفقية لحظة وصولها للأرض. انتقلوا الآن إلى تمثيل البيانات بيانياً على شكل معادلة خطية. عند تمثيل البيانات بيانياً لا تكون دائماً على شكل خط، ويفيدكم الخط على إيجاد ميل المنحنى بسهولة. يمكنكم تحويل البيانات لديكم لتكون خطية عن طريق كتابة البيانات لديكم على صيغة معادلة خطية. صيغة معادلة الخط هي y، ويساوي mx زائد b، حيث y المحور الرأسي، وx المحور الأفقي، m الميل، وb التقاطع الرأسي. مثلاً لديكم هذه المعادلة: p يساوي 1 على 2 ضرب d تربيع. إذا مثلتم p و d فقط ستحصلون على قطع مكافئ، وإيجاد ميل القطع المكافئ صعب جدا. لكن إذا مثلتم p و d تربيع ستحصلون على خط مستقيم، لأنكم جعلتم p المحور الرأسي و d تربيع المحور الأفقي، والميل المضروب في x هو قيمة ثابتة، ما يعني أن الميل ثابت أيضا. لذلك يمكنكم توقع شكل الميل، وهو في هذه الحالة يساوي 1 على 2. حاولوا تمثيل البيانات بشكل معادلة خط في هذه المسألة. إذا دحرجتم كرة على طاولة بشكل متكرر بسرعات متفاوتة v، ثم حسبتم المسافات المقطوعة دلتا x قبل وصول الكرات إلى الأرض، مثلوا قيمة تسارع الجاذبية بيانياً، علماً بأن ارتفاع الطاولة ثابت ويساوي h. إذا تغيرت السرعة مرات عديدة ثم حسبتم المسافة التي قطعتها الكرة، وبما أن هذه هي القيم التي تتغير فهي مرتبطة بالمحورين الأفقي والرأسي. لكن إذا أردتم معرفة طريقة التمثيل عليكم أولاً إيجاد علاقة بين هذين المتغيرين لكي تتمثل على شكل خط مستقيم. تذكروا المعادلة التي عملتم على اشتقاقها قبل قليل للمسافة التي تقطعها الكرة على الطاولة بالنسبة إلى ارتفاع الطاولة وتسارع الجاذبية. هذا هو التعبير الذي يربط سرعة الكرة بالمسافة التي قطعتها، وعليكم الآن تحويلها إلى معادلة خط مستقيم. لذا حولوا طرف المعادلة هذا إلى y، وتكون القيمة y على المحور الأفقي تساوي دلتا x. وهذا صحيح لأنها أحد القيم المتغيرة هنا كما تلاحظون، ونفس المبدأ هنا. القيمة المتغيرة الثانية هي v، لذلك حولوها إلى x، ما يعني أن المحور الأفقي يساوي v. قمتم بذلك فقط لأن هذه تساوي v فقط. أما إذا كانت v تربيع مثلا فكان يجب أن تمثلوها v تربيع على المحور الأفقي، وإذا كانت الجذر التربيعي لv عليكم تمثيل الجذر التربيعي أيضا على المحور الأفقي. أصبح لديكم الآن صيغة الميل y يساوي m ضرب x، إذ أن كل قيمة تضرب في x تمثل الميل، أي في الحالة أمامكم الجذر التربيعي ل2h على g هو ميل هذا التمثيل البياني. وبما أن b غير موجود فلا يوجد تقاطع رأسي في هذه الحالة. إذن لتحديد قيمة لg مثلوا البيانات الموجودة لديكم ثم ارسموا خطاً مستقيماً كهذا، واستعملوا النقاط على الخط لتحديد ميل الخط، والذي يساوي الجذر التربيعي ل2h على g. انتهى الدرس.